إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال رحمه الله عن أبي فراس رجل من أسلم. هذا اختلف في اسمه، من هو هذا أبو فراس؟ والذي رجحه أكثر العلماء كالحافظ ابن حجر في الإصابة في تمييز الصحابة، وابن الأثير في أسد الغابة، وليس أسد الغابة كما يقول بعض من الصحابة، ليس هناك واحد، كان تقول أسد الغابة يعني واحد، لازم تقول أسد الغابة. وكذلك ابن عبد البر رحمة الله عليه في الاستيعاب. كل هؤلاء العلماء الذين تخصصوا في تمييز الصحابة ومعرفتهم رجحوا أنه ربيعة ابن كعب ابن الحارث، ربيعة ابن كعب ابن الحارث الأسلمي من قبيلة أسلم، وكنيته أبو فراس، كنية هذا الصحابي أبو فراس، لكن اسمه ربيعة ابن كعب ابن مالك. وهذا كان من أهل الصفة، ونحن نعلم أن أهل الصفة هم أضياف الإسلام كما قال البخاري في صحيح البخاري، كما قال أبو هريرة في صحيح البخاري: أهل الصفة كانوا فقراء، هم أضياف الإسلام، جعل لهم رسول الله عليه الصلاة والسلام مكانا يسمى صفة في آخر المسجد، في مؤخرة المسجد، يبيتون هناك ويأكلون هناك، فقراء ليس لهم من يعولهم. ربما كانوا أغنياء في بلدانهم لكنهم هاجروا لله كما فعل أبو هريرة. أبو هريرة كان غنيا، هم في دوس في قبيلة كان له مال، لكنه أتى وهاجر إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام تاركا كل شيء خلفه. ومثل هذا حدث للصحابي الجليل أبي يحيى. من هو أبو يحيى؟ صهيب الذي لقب أو ينسب إلى الروم، وليس روميا وعربي قح صهيب، وإنما ينسب إلى الروم لأنه أسروه فاسترقوه فعاش عندهم، خاصة كان أصهب، يعني كما يقولوا أشقر شوي، الصهباء الشيء الأحمر كما أعاذنا الله منها. عندما يصف الشعراء الخمر مثلا يصفونها بالصهباء، يقول هي أحسن، خلينا منهم مفهوم، خليهم الخمر تاعهم الصهباء. لكن باش تعرف كلمة صهيب أي أشقر، فظنوه روميا، هو في الحقيقة ليس برومي، بل هو صهيب عربي قح، لكن نسب إلى هذا الصحابي الجليل. عندما أراد أن يهاجر إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام تعقبه المشركون، وقعوا له في الطريق فأمسكوا به، فتعاوضهم أن يطلقوا سراحه يهاجر إلى النبي عليه الصلاة والسلام مقابل ماله كله، وش عنده مال كله تركه. فعندئذ قبلوه لأنه ليس له مبدأ، المشرك ليس له مبدأ ويريد المال، ربما ينصر مبدأك مقابل المال. فهؤلاء تركوا وخلوا سبيله. فلما بلغ ذلك الرسول عليه الصلاة والسلام قال له: ربح البيع، في رواية ربحت الصفقة، ربح البيع أبا يحيى، ربح البيع أبا يحيى. ونزل قوله سبحانه وتعالى: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. نزل فيه صهيب وأمثاله. إذن فكانوا ناس أغنياء وهاجروا إلى النبي عليه الصلاة والسلام تاركين خلفهم كل شيء، فإذا صاروا فقراء. ويكون في علمنا أيضا، وهذه مسألة مهمة في الفقه تخص مثلا في الفقه، من الإنسان يعرف بعض المسائل. احنا رانا ندرس ما بيننا. مثلا واحد لو ترك كل ما عنده، ترك كل ما وأخذه الكفار أخذوا ماله، ثم أسلم أولئك الكفار، دخلوا في الإسلام، ما يرجعولوش، صار مالهم، يبقى مالهم. تحير علاش هكذا؟ قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف ويملكون المال الذي أخذوه حال
كفرهم. والدليل على هذا لما دخل رسول الله عليه الصلاة والسلام مكة فاتحا، أسامة بن زيد سقساه قال: يا رسول الله عليه الصلاة والسلام أين تنزل غدا؟ قال: وهل ترك لنا عقيل شيئا؟ في رواية: ما ترك لنا عقيل دارا ولا عقام، ما ترك لنا ولا شيء. خاطر كي هاجروا المشركون اللي قعدوا من آل بني هاشم داو كل شيء، بقى في ملكهم، فالنبي صلى الله عليه وسلم لا يملك شيء. إذن استدل العلماء أن الكافر إذا أسلم حل له كل شيء أخذه من قبل، بخلاف المسلم. مثلا واحد سرق ونصب وغش، هذا إذا تاب لا يرجع الأشياء. لماذا؟ شو الفرق؟ لأن هذا الكافر كان كافرا لم يدخل تحت العقد. المسلم دخل بقوله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام، غير قال هذا دخل تحت العقد، فيخاطب بالرد. هذا هو الحكم الشرعي. الشاهد كي لا نذهب بعيدا مع هذا الاستطراد، هذا الصحابي ربيعة بن كعب كان من أهل الصفة، فقراء لا يجدون شيئا يأكلونه. كان الرسول عليه الصلاة والسلام أحيانا يعطيهم في اليوم تمرتين، تمرة يأكلونها الصباح، تمرة يأكلونها المساء. هذا ما عندهم. هذا رضي الله عنهم. ذكر ابن عبد البر وغيره من العلماء أنه لزم رسول الله عليه الصلاة والسلام في السفر والحضر، كأن ليس له شغل، ليس له ما يمنعه، ليس له تجارة يترقبها أو شيء، ليس له مال، فهو كان ملازم للنبي عليه الصلاة والسلام. وعمر بعده، أي عاش بعده، وتوفي بعد وقعة الحرة اللي كانت بين الأمويين وعبد الله بن الزبير، وكانت وفاته سنة 63 للهجرة، هذا الصحابي ربيعة بن كعب الأسلمي ربما كثير منا ما يعرفوش. هنا عرف لكاين صحابي اسمه ربيعة بن كعب، كنيته أبو فراس، كان من أهل الصفة، هاجر وترك كل شيء، وهو الذي سأل رسول الله عليه الصلاة والسلام ورافقته في الجنة. كاين صحابي سأل النبي عليه الصلاة والسلام هذا السؤال، فالمقصود هو أبو فراس ربيعة بن كعب الأسلمي، كما في صحيح مسلم. هذا الصحابي جاء إليه فقال قال: نحن كنت أبيت عند رسول الله عليه الصلاة والسلام أسمعه وهو يصلي. الرسول عليه الصلاة والسلام كان يقوم الليل ما شاء الله، فأتيته بوضوئه، الماء تاع الوضوء، وحاجته. فقال لي: اسأل حاجة، فما سأل شيئا. فقال: قلت أسألك مرافقتك في الجنة، أحب نكون معك في الجنة، وهذا أعظم سؤال. فقال: أو غير ذلك؟ قال: هو ذاك، أي لا أريد شيئا. فقال: فأعني على نفسك بكثرة السجود، يعني أكثر من الصلاة بإذن الله ترافقني. وهذا فضل من فضائل الصلاة. فإنه الإنسان ما يدعيش، ما يقولش الإنسان دعي لي فقط ويعتبر، لا، أنت أعمل صالحا لعل ذاك يشفع لك مع الدعاء عند الله سبحانه، مع دعاء الإنسان الصالح، مع عملك الصالح، كل ذلك إذا اقترن يشفع لك عند الله. وهناك رواية أكثر تفصيلا من هذه صح مسلم عند الطبراني، يعني رواية أكثر. شوف تعرفك بهذا الصحابي وحرصه وفقهه. يقول: كنت أخدم النبي عليه الصلاة والسلام نهاريا، في النهار نخدمه، فإذا كان الليل آويت إلى باب رسول الله عليه الصلاة والسلام فبت عنده، أي عند الباب. وهذا شيء يدل لا تحصل العلم إلا باللزوم، يعني لازم زيد، وفيه ذل وفيه ترك مال، فالعلم والمال لا يجتمعان. مفهوم؟ العلم والمال، يعني إنسان كان منهما لا يشبع، طالب دنيا وطالب علم، وكلاهما متضاد، فطالب الدنيا وطالب العلم كلاهما لا يشبع. وعيسى عليه السلام ضرب للناس مثلا للدنيا كالذي يغترف من البحر فيشرب أن يروى. تخيلوا إنسان يشرب من البحر، كل يعطش يزيد يحب يشرب، يزيد يعطش يزيد يحب يشرب، هكذا. فهذا لا يشبع أبدا. كذلك طالب العلم لا يشبع. فإذا ذاق حلاوة العلم والفوائد التي يستقيها من كتاب الله وسنة رسول الله عليه الصلاة والسلام هو يطلب المزيد. ماشي. ما تشوف سيرة الصحابة يفكركم هذا بشكون؟ أبي هريرة كان من أهل الصفة، كان يلازم النبي صلى الله عليه وسلم، يخدمه ويبيت عند بابه، وخرج أحفظ الناس للحديث. إذن العلم يأتي بالملازمة بالذل، وتصبر على ذل ساعات تعيش الدهر كلك عزيزا. فهم؟ فقال: فلا أزال أسمعه، هو يستنى باش يكمل مش ما يسأله، فلا أزال أسمعه يقول: سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي، حتى أمل.
أو يغلبني النعاس. هذا كناية على أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يطيل في سجوده ودعائه. فقال يوما: يا ربيعة سلني فأعطيك، اسأل حاجة نعطيها لك. فقلت، لاحظ مني هنا هذه رواية ليش نحتاجة تفصل لك الرواية الأخرى. الرواية الأولى ليش ما غير قال له سل، وش قال له؟ أسألك مرافقة في الجنة. لكن شوف تفصيل هنا، قال له أنظرني حتى أنظر. هذا الرسول صلى الله عليه وسلم وعدني وكان نسأله حاجة يعطيها لي. فهم، وهذه تصير لك مرة في الحياة بالك، لازم نستغل الفرصة. قالوا أنظرني، اصبر عليه شو يزيد الشرط كأنه أنظرني حتى أنظر، وعنده الحق الشرط، لأنه هذا الرسول صلى الله عليه وسلم إذا وعد وفى. بدأ يخمم قال: فأتيته فقلت له: يا رسول الله عليه الصلاة والسلام، أسألك أن تدعو الله أن ينجيني من النار ويدخلني الجنة. أعظم شيء تسأله، كما ذاك الأعرابي اللي جاء قال: يا رسول الله عليه الصلاة والسلام علمني الدعاء فإنني لا أحسن دندنتك ولا دندنة معاذ. كان بزاف ناس يقول لك واحد الخطيب سمعته كشي يدعو، هو عم باله بالفصاحة، شو الله تعالى ينظر إلى فصاحتك في الدعاء، لا، الله ينظر إلى صدق دعائك. قال ماذا تقول في دعائك؟ قالوا: نقول اللهم ادخلني الجنة ونجيني من النار. قالوا: والله هذه دندنتي وهذه دندنة معاذ، قالنا ندعو هذا، يعني هذا أعظم شيء. قال: ادعو الله لي أن يدخلني الجنة وينجيني من النار. فسكت رسول الله عليه الصلاة والسلام. علاش سكت؟ حيره. قلت له: اسألني حاجة نعطيها لك، اسألني هذا. فقال: من أمرك بهذا؟ شكون اللي قال لك؟ قال: والله ما أمرني به من أحد، ما أمرني أحتاج بهذا إلا أنني علمت أن الدنيا منقطعة فانية، وأنت بالمنزلة التي أنت عند الله، عندك مكان عند الله تدعينا. فقال: فأحببت أن تدعو الله لي. فقال: إني فاعل فأعني على نفسك بكثرة السجود. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.